السلام عليكم. اليوم رانا في الولاية المنتدبه قصر الشلاله. اليوم الطريقة نخدموها منا وروح حتى المحكمة الجديده، حتى المحكمة الجديدة خدموها، طريق سيدي العجال الدخلة حتى سيدي العجال كاع مخدومة الطريق، الله يبارك ما شاء الله. ومازال درك ان شاء الله السبت الحد منا الطريق هذه حتى السبيطار تحت، السبت الحد ان شاء الله، فهمتني؟ السبت الحد ان شاء الله، السبت ممكن يديروا الزيت على حساب المقاول، الحد ان شاء الله طريق جديد ان شاء الله. إن شاء الله. كل الطرقات راح يكملوا ان شاء الله في شهر اوت ان شاء الله، تكون مدينة جديدة، les ronds-points راح يتعاودوا ثاني، les ronds-points ان شاء الله ثاني طراز زين ونوعية زينه، كل قال لك كل rond-point راح يديروا لها ثاني موديل جديد ونوعية زينة ان شاء الله يا رب العالمين، وتكون مدينة جديدة ان شاء الله. السلام عليكم، درك الوطني ربي يحفظكم، صحيتم. تحية للدرك الوطني فين يصورهم ربي يحفظهم، راهم قايمين بالبلاد وان شاء الله يا رب العالمين السلطات تاعها الوالي قاعدين ان شاء الله اللي قايمين البلاد وفيه ذره تاع خير ربي يحفظه ان شاء الله. والساحه هذه راح يرجعها ثاني، شدها قطراش راح قال لكم يرجعها منزه ما شاء الله للعائلات وللشباب، وان شاء الله تكون مدينة وولاية جديدة. خير على خويا العبزوزي، الله يحفظك ان شاء الله، فهمتني؟ ان شاء الله يا رب العالمين راح ترجع حاجة زينة للبلاد ان شاء الله. ونحيي لا رايعه داروا لهم الصطاد البارح، اسمحوا لي ياسين. معليش، معليش. اسم خير احضروا صحيتكم ربي يحفظكم، ياسين وخويا الطبه صاحبه، فهمتوني؟ البركة عليكم ان شاء الله، ونجيكم ونزوركم ان شاء الله. إن شاء الله. تحية الملعب الجديد ولا لا رايعه. كلمة ال rond-point ال rond-point. تحية بيبي. الناس الخميس المعدات داني، تحية الخميس المعدات داني، نحييكم كاع خاوتي صغير وكبير، وان شاء الله تنجح الشلاله وتكون ولاية جديدة وتكون الخدمة فيها وتسقم البلاد ان شاء الله. وتفاؤلوا الخير تجدوا البلاد هضروا لها رجال وراهم شادوها رجال، وقال لك ان شاء الله تكون من الولايات الممتازة ان شاء الله. شكرا لكم وصحيتم.